السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نبداو من بعد ما هضرنا على l'introduction générale sur la formation Revit. اليوم غادي نتكلموا على première sous-chapitre. La première chapitre هو la découverte Revit. أول حاجة غادي نتعلموها هما هاد الانترفاس ديال الريفيت. كما كتشوفوا عندنا هنا لي بروجي ريسون ديجا فتحتهم. كاين هادو لي بروجي ديجا كاينين في ريفيت. اكزومبل كما كتشوفوا اكزومبل دو بروجي اكزومبل دو بروجي كما كتشوفوا اكزومبل دو بروجي، وهنا اكزومبل دو فاميل. كاين فرق ما بين بروجي وكاين فرق ما بين فاميل. فاميل كما كتشوفوا ان اوبجي، كما كتشوفوا هنا لا طابل وهنا ستركتور ميتاليك. واحد من اكزومبل ديال لي ستركتور لا فاميل ستركتورال، اكزومبل دو فاميل دو سيستيم. كما كتشوفوا هنا عندنا بروجي كاين اوفرير، يعني اوفري ان بروجي ديجا اكزيست. يعني هنا نوفو بروجي. كما كتشوف ملي كندير نوفو بروجي كاين فيش دو غاباري، يعني الفيش دو غاباري كاين كما كتشوفوا هما اللي كاينين هنا: غاباري دو كونستركسيون، غاباري اركيتكتورال، غاباري دو ستركتور وغاباري دو جيني كليماتيك. بالنسبه اللي باغي يدير لاركتيكت كيفتح هاد الغاباري اركيتكتورال كيعطيولو لي فاميل حيتاش هاد الفاميل هادي ديجا كاينين انكلي دون لا غاباري اركيتكتورال. اللي بغا يدير لاركتيكت كيدير لا غاباري اركيتكتورال، اللي باغي يدير الكونستركسيون كيدير غاباري دو كونستركسيون 3D. كاين اللي مهم بالنسبه للجيني سيفيل، انا داير هاد الفورماسيون بالنسبه للجيني سيفيل، حتى بالنسبه للاركتيكت اللي بغا. الغاباري دو ستركتور هما ليتود ديناميك ولا ليتود ستاتيك ولا ديناميك دو ستركتور. كاين بالنسبه اللي كيدير كالكول دورابل افيكاسيتي انرجيتيك كيدير غاباري دو جيني كليماتيك. بالنسبه لي فاميل كاين اوفرير ديجا لي فاميل كاين اكزيست. هما اهم حاجه هاد ليبغاريز كاين على حسب كل دوله، اغلبيه كنستعملوا هادي ولا د فرنسا. واحده فيهم لي فونيتر. كما كتشوفوا لي فاميل هما لي فونيتر، هما اكزومبل هادو هما لي فاميل. لي بوطو تاع فاميل سيركولار ولا ريكتانغولار. لي بوتر كاين لي بوتر ريكتانغولار. فونداسيون باغ اكزومبل لي بيو دو بيو ريكتانغولار. هذا هما لي انوتاسيون كتجي شنو سميتو لي زانوتاسيون. هادي كتهتم بالضبط في المهم غادي نوصلوا ليها ان شاء الله في بلون دو كوفراج نديروه. يمكن يدير بريفيت، هذا ديال لي بوطو. هنا لي بوطو سيركولار وهنا لي بوطو ريكتانغولار. لا نوتاسيون ديالو لا بلون دو كوفراج دال لي بوطو نيميرو ديالو الى اخره في غياج. هادو هما لي فاميل. كاين لي ريسورس. الا بغيتي تتفرج لي هنا اهم حاجه هو اوتوديسك اب ستور. هذا مهم جدا باش كتدخل هاد مثلا غادي نحتاج هاد كريتيك كونسيرت ديزاين وهاد باور باك. اهم حاجه في كالكول دو ستركتور ولا اللي عنده روبو. في الروبو يمكن غادي ندخلوا الروبو هنايا باش كنديروا اناليز ستركتورال. اهم حاجه هما هاد اوتوديسك اب ستور مهم جدا. اهم حاجه كاين لي فيش كما كتشوفوا هنا لي نوفو بروجي ولا نوفو فاميل، نوفو كارتوش، نوفو سيمبول دانوتاسيون. الا بغيتي دير انتينا كاين اوفرير، كاين نوفو، كاين اوفرير لا ميم اوفرير لو بروجي لي فاميل فيش ريفيت اي اف سي. هادي في بيم. هذا اكزومبل دو فيش ان اكزومبل دو بروجي ديجا كاين هنا انغيستري سو. كاين هنا ليكسبورتي
كاين سو فورما سي او يعني دي ويج ولا دي اكس اف ولا دي جي ان يعني اوتوكاد. لا ميم شوز جي بي اكس ام ال هنا في شنو سميتو ليتود انرجيتيك. هادي ليتود انرجيتيك هذا اف سي بيم. ده اهم حاجه. وكاين واحد هاد لوبسيون مهمه جدا. لوبسيون ديزولي بوغ هاد كاينش انا ما اونجستريتش مزيان دونك ما كيبانش مزيان. خصني ندير نعاود اونجستراسيون اونجستري وعاود نعاود ديسبلاي. خصني نمسح هذا من هنا اونجستري حيتاش ما كيبانش ما رديتش البال. كما قلتلكم في نوفو كاين المهم هذا ماشي مهم هذا ديجا قلتها. كاين لي فيش كاين لو نوفو كاين اوفرير كاين اونجستري سو هذه مهمه جدا. كاين اكسبورتي هذا اهم حاجه كاينه في بلون دو كوفراج. انا نستعملها هذا باش كتونجستري سو في لا اكسبورتي في الفورما سي او ولا اوتو ديسك ولا اوتوكاد بالضبط. كاين اهم حاجه هو لوبسيون. هاد لوبسيون كما كتشوفوا البروبريتي جينيرال كاين لا نوتيفيكاسيون ديال لانترفال دو اونجسترومون يمكن لك تموديفي فيها على حسب. هذا هو المهم. l'interface d'utilisation شنو كيبان لا configuration لا personnalisée de clavier. هنا لي كوموند كما كتشوف هنا كوموند موديفي كتكليكي سور اي ام دي نيشان كتطلع لك موديفي بروبريتي كتكليكي على بي بي على حسب نتا شنو باغي دير هنا. المهم على حساب فيو كما كتشوف انت كتاجوتي هنا كتاجوتي ديالك على حسب واش باغي لونيتي كتكليك على يو ان تي الى اخر كتطلع لك لي زونيتي. اهم حاجه كاين غرافيك كاين بلاسمون دي فيش. هذا اهم حاجه هما لي غاباري. فوق اذا بغيتي تاجوتي شي غاباري اذا كان عندك شي غاباري جديد غاباري دو كونستركسيون ها هما لي شومين ديالو. غاباري دو اركتيكتورال كاين لا غاباري دو ستركتور. كاين المهم حاجه هو هاد الفيش دو غاباري دو لا فامي. كاين اللي ديجا ما كيكونش عنده انت خصك ضروري تاجوتيها ولا تيليشارجيها ولا تشريها ولا دير لها شي حاجه. اهم حاجه هذا الماكرو قليل في كيستعملوه الماكرو الى اخره. اوكي غندخلو شي بروجي ديجا هاد اكزومبل دو بروجي باش نهضرو شي حاجه على الانترفاس ديال ريفيت من الداخل. واش دقائق 8 دقائق. كما كتشوف هذا هو البروجي ديالنا اكزومبل دو بروجي تقدر تسوي فيد باغ اكزامبل. كما كتشوفوا هنا لا باغ اركيتكتورال كاين غير لي زيليمون ديال اركيتكت مير بوتر فونيتر لي كومبوزون لي بوطو لي تواتي الى اخره. هذا غادي نتعلموها مع شاك فورماس غادي نتعلمو لي زيليمون دو باز د هاد اركيتكتورال. كاين ديجا ستركتور كاين سيستيم هذا كيستعملوه اغلبيه في لي زاركتيكت بالضبط. انسيري انها تانسيري شي حاجه من اوتوكاد ولا بي دي اف ولا ايماج كما كتشوفوا هنا. انوتي لي نوتاسيون كما كتشوفوا هنا. اناليز ستركتورال هذا هو اللي مهم. هذا هو اللي مهم في جيني سيفيل. كما كتشوفوا هما الروبو اذا بغيتي تنزل بروجي في الروبو غادي يمكن لك تاجوتيه من خلال هاد العلامه هادي اوتو ديسك اب ستور. هنا اناليز هنا كدير الفوليوم توبوغرافي يعني الانترفاس ولا السيت ديال ولا السيرفاس توبوغرافي بالضبط.
كالبوي ما نستعملوهاش. الفيو هذه مهمة، هذه اللي مهم. هذه هنا كتحدد لي كالك و لو كوب و الفيو اون بلان، الميتري، لا نومونكلاتور. المهم هذا لو فوي ديال بريزونطاسيون. جيري هنا اللي مهم، هنا لي بارامتر ديال لونيتي. المهم ضروري غادي تموديفي هنا لونيتي ابخي. من بعد ما تبدا في البروجي ديالك ضروري خصك تحدد لونيتي اللي خدام نتا فيها. هنا لي ماتريال غادي تخدم بهم. المود داكروشاج فاش كدير لاكروشاج كاينه كما كتعقلوا اوتو ديسك اوتوكاد عندها هنا. هادي هما ليكستريميتي ولا لي مينيو ولا لي بلي بروش، هادي اغلبيه خصنا نحيدوها ميوقعنا شي حاجه. كما كتشوف هاد الرموز كتكليكي على اس او كتاكتيف هادي، كاين اس ام. ها انا دابا نجربوها، ها هي اس او. غتشوفوا انها ديزاكتيفات، خاصها تاكتيف ديزاكتيفها اس او. طلعت لي شي حاجه اخرى، لي بارامتر الكتريك ما عندنا ما نديرو بها. المهم لي زيكستريميتي ديال المود داكروشاج مهمه جدا. هنا في ليتود لو بلاسمون هذه كتستعمل في ليتود انرجيتيك، رومبلاسمون دو سيت. غادي نحتاجو هذا في الفيغياج كريتيك كونكريت ديزاين. هذه كتجي من هنا، هذه كنجيبها من اوتو ديسك اب ستور. كما كتشوفوا هنا كنكليكي على اوتو ديسك اب ستور. كتبحث عليها كريتيك، ها هما كتيليشارجيها وكتانستاليها. كاين هذا كريتيك باور باك باش كندير اناليز ستركتورال. هاد موديفي ديال شاك اليوم اللي كتكليك كتدير موديفي. كاين مهم حاجه هما لي بروبريتي. كاين هنا لابوردونس، هذا اهم حاجه هما لي بلون ديزيتاج. كاين بروميير ايطاج دوزيام ايطاج، الفيو 3 دي ولا كما كتشوفوا اهم حاجه هاد الفيو. كاين اليفاسيون است ولا نورد ولا على حساب اللي باغي نتينا. هذا نورد. كاين لو كوب تقطعات اللي كاينين. كاين لو فوي دو بريزونطاسيون. لا نومونكلاتور هذا اهم حاجه، لي كونتيتي تقريبا بحال الميتري ها هما. كاين لو فوي دو بريزونطاسيون كما قلت، هاي اول فوي. دوزيام فوي اش كيدير بريزونطاسيون كما كتشوف. ها هما اناليز ستركتورال، اناليز سولار اناليزين، اناليز ديال ماشي ستركتور، اناليز دورابل انرجيتيك. كاين لو في المهم كما كتشوفوا هنا هما لي في اللي كنستعملو. ها بريزونطاسيون ديال البروجي، البلون لي فامي اللي نستعملو ما خصناش. اهم حاجه اذا ما كانش هذاك كيبانو هذا كتمشي لفيو كتجي لانترفاس اوتيليزي هما يبانو هنا. هي حيت لا بروبريتي لا باردون في هي لا باردونس دون بروجي كتحيد. المهم غادي نتعلموا لي زيليمون دو باز ابخي كلشي كيجي من بعد ان شاء الله. غادي نوقف بروميير شابيتر ان شاء الله، دوزيام شابيتر غادي نشرح من بعد ان شاء الله.